Azul azul يا سيمان وانا مرحبا يسون ويقالي تافان ونديني مرحبا يسون اساكو غير دغرون la vidéo اش كيت la vidéo c'est la nature pour عاون داك la recette مشوش au même temps pour عاون داك اي غار ندير la chaîne YouTube اكو داني تحويسه دوكم كان عزيز في غطاس. احلى سلام لاحلى متتبعين. اليوم نقول لكم مرحبا بكم في المكان المفضل عندي ولا في المكان اللي نحلم به باش يتطور. هذا البلاصة نديكم معايا تحوسوا كامل فيها، نجيب لكم شوية شوية منها ونقول لكم علاش حليت قناة اليوتيوب. ان شاء الله يا ربي تكملوا la vidéo حتى الاخير باش هكذا تشوفوا جمال المنطقة اللي نعشقها. حبيباتي باش يتحقق الحلم تاعي لازم تعاونوني ب les partages وال commentaires و les j'aime و les لايكات باش هكذا كولا يتحقق الحلم تاعها، باش هكذا اللي في بالي يتحقق ان شاء الله يا ربي، يتحقق كامل احلامكم، ربي يرزقكم من حيث لا تحتسبون ان شاء الله يا ربي، يخليكم الكولا ويخلي لكم اللي عزاز عليكم. نقبل la vidéo ايوا كني غادي réaliser le rêve كولا يقيد خمم j'aime ويتجمع commentaire ما زعما ما يبارطاجيم ايوا كني خاطر les j'aime نوان les commentaires نوان سوي ça avance وضع بعيد وضع ضغط ندفغ يعني كينيا وذا واش كتزيد تمني هذه réaliser ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي سكرا وين يتمنى الحاجة تيعوض، وين يبغاني حاجة تيخدم اتيعوض ان شاء الله يا ربي. وني تكساك وين تبغى ان شاء الله. ارزدات ارزدات ارزدات. حبيباتي نقول لكم مرحبا بكم في داري. هذه هي الدار كولا. هذه الدار مازال ما كملتش bien sûr، ما راناش ساكنين فيها، رانا نجو فيها غير les week-ends ولا خاطرش مازال ما كملتش. ان شاء الله يا ربي تكمل. هذا هو الحلم تاعي، حبيت يتحقق، حبيت دارنا تكمل، رانا نبنو فيها غير بشوية. ان شاء الله يا ربي يتحقق الحلم تاعي باش هكذا نكملوها. هذه هي السبة اللي جعلتني نحل قناة يوتيوب باش هكذا نعاون راجلي ونمدلو شوية مصروف وهكذا نكملوها ان شاء الله وتولي شابة خير من هكذا. ثاني هي غاشي جانا دير la chaîne YouTube ذا نشتاقيا بغيغ اداونا شوية، بغيغ اتكشمع شوية ومصروف ايوا كني يدعونا اركازي ايوا كنا نكمل اخا اخا ذا الحاجة يوك عزيز نفلي بغيغ تذيكفو، بغيغ تثويغ يكمل الكل، بغيغ تثويغ يسا كلش ايوا كني خاطر ما يون اللاب تاع يتحرحيرن بزاف فلاس. c'est pour ça يداري غادي المخي وهذا ندير une chaîne YouTube ايوا كني استرزق السكت ايوا كني اداونا شوية. ان شاء الله كان ذي ثاونم ايوا ذكونوا ثاونم كان like ذا كان ماشي سي صوردي انا ماشي اتكليكي مكانها في ال like ني ايوا كنت les vidéos نظر حتى من بعيد ايوا كان كولا le rêve نس هذه réaliser ذا كان. عندي بزاف احلام في هذا الدار حبيت نحققهم، كاين بزاف افكار حبيت نديرهم، حبيت ندير بزاف حوايج بصح هكذاك كل واحد ومقدوره، كل واحد وإمكان إمكانيات تاعو. المهم ما نقدر ما نقعدوش هكذاك مجمعين يدينا، لازم نتحركوا، لازم نخدموا شوية مخنا باش هكذا نعاونوا اللي عزاز علينا. لقيت ثورا دغيا غامر la recette تمسوشت ذاكي خماغ ثلاثة غنجايين بولن. درت 3 معالق سميد رقيق، 2 معالق فرينة، اني غسنات الفرينة، حميت شوية الزيت، حميت الزيت وصبيتو عليها هكذاك سخون، خلطت ملح ومن بعد خيضة الزيت نيرغان اني غا شوية الملح، زدت له شوية ملح، خلطت كامل ومن بعد كسرت 6 بيضات. هذا بيض bio كما يقولوا طبيعي من الدجاج تاعنا تاع الحوش. كسرت الاولى خلطت مليح ومن بعد من بعد زدت الاخرين، خاطر كي نخلطوا الاولى تجي المشوشه خفيفة. voilà مشي ذا وندني غير تخلطهم قفيثه ملالتني همزورتك كد الزيت كد ورانني وكنا نتفاخ ثمشوش تنوان خفيفة ثم القطن أبات كمية ما استعزمتي كان النظام واستنم النفس تساشيت la levure chimique غتعدي شوية في النفس. voilà هنايا نزيدو شوية la levure chimique ونخلطو مليح، نكملو كامل البيض ومن بعد نحطوها تطيب على نار هادئة. وهنايا ديتكم باش نحيو شوية نعناع باش نوجدو اللاتاي هكذا باش نشربو المشوشه مع لاتاي، ناكلو المشوشه مع لاتاي ماشي نشربو المشوشه مع لاتاي. انا نوري لكم شوية واش كاين في الحوش تاعي. ذاكي ثورة تجي خدم مشوشتنا تبوسيا يروح عاد تكسر شوية النعناع ايوا كني عاد خما غلاتاي سويسان سويسان تشتي مشوشتني تفقد وانتيني اشكي تخش جربتي la méthode داكي خاطر ماني عاونتيها سكتيها النعناع كي خص مشطوح يسايوثني الريحة ما شاء الله. حبيباتي هنايا نحيت نعناع هذا النعناع la qualité تاعو شابه بزاف فيه ريحه الله الله. وهنايا نديكم تضربوا شوية دوره في الحوش تاعي. لقيت هذه التفاحة طاحت ورفدتها باش ناكلها، انا نموت على التفاح تاع الجنان. ونوريكم شوية الطبيعة. لقيت راسي ما غارت بوك تمشوشتني وندوثا الدورة اللي برا تويم شوية la nature وتويم عندها غادي يزكا وخا منا يسكت دي تنصفى الخيا وحدنا اش كيف كان يتردى روحك نقارن ما تروح بدار ذاكي اتستافو تسلط كان يصوت كفراخ يصوت يوزاف اش كيف ما شاء الله. درادو غايا حال ما تمشوش تنيا وفيغتي تبا هنقيفغت لا تياري غاسه تبا ماني غاون يوثنا الريحة لا تياكي ما شاء الله الله الله. من بعد ما دخلت من برا لقيت المشوشه طابت من تحت، قلبتها باش تطيب هكذاك من الفوق. جات خفيفة جات بنينه ما شاء الله. ان شاء الله تجربوها بهذه الطريقة وتعجبكم، ومع كاس لاتاي ما نحكي لكمش. في زوارة اللي وحشة غاد لديغ la chaîne ومن بعد عطاسي يبوسيني وكني غاتلديغ عطاسي دي ياونن عطاسي يدينا انا تخدم ضيها خاطر توين شو خدمة. par exemple تسبار حاجة تبارطاجي ختا les groupes تبارطاجي ختا les pages les Facebook ومن بعد تتفق عطاس les commentaires قاني اي غير ونستنفايا راسك واش تخدم اي غير تكبر la recette تكمل au même temps يستمع تيد اي غير تلديغ على la chaîne فلان دعني ويا ذنبارا دعني بوسينية تيسي قلتيني ام يانيل امي فارك ربو اي غير دني ام يانيل خاطر ام يانيل بوسية غي وكني اتلديغ تحاوثية نكيني كوكرا راني غتوحشة مثل يدو تكوكرو يارا اتخدم الحوايج قلهان اي غير تلديغ على la chaîne كيما تسفايديض ويا ظنينا تسفايدين ثمية يدوك les étapes ثمية يدوك تشقا يدور كل les étapes ني دوك portable ثمية يدار واحد غوري ما تبغى متفاهمة اسني ام يانيل ام مفكر ربي الخير صامر ان شاء الله يا ربي اين كنت تمني غتوض الغرس وتوغ الخيرين نعم jamais كمتوغ و jamais توغ الخيرين تيسي كام ديني صحيت تصطاس يفضل عريفينو اي لحو grâce à toi و grâce à ريستما grâce كاوي كذي حميا يفضل عريفينو اي ترياليزيا عندنا سيسيكيا وندينا كثر نمير تنقرات. حبيباتي الفكرة جاتني كي كنت نبارطاجي في les groupes لا في les pages ولا في صفحات الفيسبوك الناس يشوفوا واش ندير قالوا لي وعلاش ما تمديناش الوصفات باش هكذا نستفادوا وانتيا تستفادي تاني. حلي قناة يوتيوب خواتاتي وكاين وحده شجعتني تاني اسمها ام يانيل عندها قناة في اليوتيوب شجعتني حفزتني قالت لي انا نوري لك كلش غير فتحيها ان شاء الله يا ربي توصلي بعيد. انا نقولها شكرا شكرا من هنايا نقولها والله العظيم بتشجيعاتك راني نمشي للقدام ان شاء الله وتشوفيني خير من هكذاك ان شاء الله. شكرا ام يانيل. هكذا راني ميكش مع ذي المونداكين يوتيوب داني وفي غديا هذه حميا دانيا يعني يونس روتين روتينات السعادة حياة سوسو كاتي غافن شحال هي أطاس أطاس كمال ديزاد ياونا ندغنيا أطاس أطاس الغاشية إيك حميان كولا يتاونن أرجزي ودغنيا أثن وكيدانية وندينيغ يتاوني يطاس يتجايا هذا الدير لاشين ديجا لو كان يتجارا وتتلدي غارا اسيني خصيص صحيت صحيت صحيت. كما راكم تشوفوا راجلي راه داير حاله بالماشينه، راه قطع كامل الاغصان اللي ماشي مليحة ولا الاغصان الضارة على الاشجار باش هكذا يتنفسوا ويمدوا لنا ثمار ولا غله هايلة ولا كبيرة. كما راكم تشوفوا هو يحب يخدم الارض، عائلتي كامل عائلة راجلي يحبوا يخدموا الارض، يحبوا كل ما في كل شيء في الطبيعة يحبوه، كل واحد كيفاش مخدوم وهما مخدومين هكذا. ربي يعاونكم ربي يعينكم ان شاء الله. سيسيا قد شكراغك وقد يتعاونن la famille نو la famille بورغزي وشكرا ذاني اركزي بسنينا اخي بارك ربي لو كان يصالح هذا الدير la chaîne الى قيه السقيه الصوتي ويتبض عندك كيبوض الخدمة ينو تبض عندك تبض هذا فيني صحيت ان شاء الله يا ربي كيداونا ولا عرفنا وخمنا هذيك فو ان شاء الله. من هنايا حبيت نشكر كامل اللي دعموني، عائلتي عائلة راجلي عجوزتي اللي تشوف كامل الفيديو تاعي من البداية حتى النهاية، نقولهم كامل شكرا شكرا شكرا. راجلي اللي خلاني نحل القناة، لو كان ما خلانيش نحلها اليوم ما نسمعش صوتي كيما راهي نتسمع اليوم، ولي فيديوهات تاعي ما يروحوش بعيد. نقول له من هذا المنبر شكرا، ان شاء الله يا ربي ربي يقدرني ويحقق الحلم تاعنا ودارنا تكمل ان شاء الله ونشوفوها شابه خير من هكذا. راني وصلت للختام، ان شاء الله الحلم يتحقق ان شاء الله. كاش نهار نصور لكم فيديو اخر ونقول لكم داري ولات شابه ودار احلامي ولات كيما كنت نحلم بها، ونقول لكم خليتكم في امان الله الى فيديو اخر ان شاء الله. ثاني هي بضعة ثقرا la vidéo خمغا وندا la vidéo سي الصباح على مذيض ميد نروح صباح على مذيض منو غايسخا منا او نديني ان شاء الله la vidéo بس كي تعجبكم او نديني ان شاء الله وين يتبني كرا غاث وين يبغى كرا غاث يعوض وتغي مثلا كان حاجة يا غيمي غيدير وين يخدم من ربي ثي ربي ثي وفق ربي ثي صوصي على المرغوفيس ان شاء الله يا رب نوضوك على المرغوفنا ان شاء الله يبوسا ونداود على فيديو وتوي ما خمنا يبدي وتوي مكولا تبض على زين تتمنى يقول لي دادا ونديني جاكم دي لهنا جاكم دي لامان افيكلتني ان شاء الله.